اطيب فلافل عراقيه. تعالوا خلينا نسويها سوي. نجيب لنا نص كيلو حمص منقعيه لمدة 24 ساعة، وهسه نقول بسم الله ونبدا نثرم الحمص كل زين. صوده، سماق، كمون، كزبره مطحونه، فلفل اسود، وشوية بابريكا، واكيد نخلي ملح. نخلي يمنا نص قلاص مي، شوي شوي نضيف مي. بسم الله. اطيب عجينه فلافل عراقية من هاي اللي يحبها قلبكم. خليها بالثلاجه فتقريبا نص ساعة ساعة ونبدا نقليها. بسم الله الرحمن الرحيم. صار لونها يخبل ذهبي عندنا، صارت جاهزة وريحتها تبدا نروح فلافل عراقية اصلية. وهسه نقول بسم الله ونبدا نجهز اللفات مالتنا. هنا مسوين الصمون بالبيت وعندنا العنبه. نبدا نخلي الفلافل، ويا الفلافل لازم خيار، ونخلي العنبه بهذا الشكل، نخلي واحدة هيك بالنص. اول شيء نجرب هاي، صدق تبكي.